ما هو علف تسمين البط؟ ده اللي هنعرفه ان شاء الله في هذا الفيديو. قبل ابدا هذا الفيديو ما تنساش الاشتراك في هذه القناه، وان تنسى ان تشترك في هذه القناه وتضغط زر اللايك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد وكل غريب. ويلا بينا نبدا الفيديو عشان خاطر ما نطولش عليكم. يعتبر علف البط هو اول حاجه هي فول الصويا. فول الصويا ده يعتبر من افضل الاعلاف للبط. فول الصويا ده بيتضرب ويعمل اعلاف جدا جدا مفيدة ومغذية، وبتعطيه مناعة وبروتين وقوة في الجسم، وبيقوي الجهاز الهضمي عند البط، ومفيد جدا جدا للبط. تمام، ده أول حاجة. العليقة اللي هي العليقة برضو، العليقة دي مقوية جدا جدا ومهتم وبتعطيها بروتين ومناعة في الجسم عند البط، فكذلك إن هي مفيدة، ودي يعتبر من أفضل الأعلاف للبط. وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.